السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي من قناة العراق الغيور، رجعنا لكم فيديو جديد وان شاء الله يعجبكم. اليوم مقطع play شخصيات مهمة ويا تحشيش، كم تحشيش حتى تضحكون شباب. لا تنسون ال like والاشتراك شباب. بابا شوف هذا الكعبة، شوف الموبايل ايش بيه تعليق خرب انه. شوف هذا النوبي الكعبة، اي همزين انكتل، راح راح، ها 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 قتلنا هذا. نعل على ابليس ابليسك. فوق اخذ سلاحي يا معاد، نعل الشيطان. ماكو، انا اخوك انا اخوك. وين راحوا وين راحوا؟ ذيك الرجلين، خلينا نروح له. قتلوا جماعتنا. شو هسه يجيني واحد، هسه يجي. ها وقف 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 وقف. هذا وين راح؟ ها نعد على ابليس. هذا النوبي موتني، النوبي بس يقتلني. وين لاحقني؟ ولا كان فقير. يا شباب الموبايل ايش قد يعلق، يعني ايش قد صورت، يمكن هذا سادس game. ايه تعال تعال كذا، تعال موت تعال موت. ايه هذا وين صافن؟ صفنا مولك لابو صابر. ايه هذا سادس game، كل ما اصور لو نوبي لو يعلق الموبايل. هسه يعلق، شفتوه انتم؟ هسه شوفوا شلون يعلق الموبايل. ها هذول جماعتي. يلا مشي مشي، هلا هلا هلا، موت موت، روح. اجى الثاني هم موت. الله شوف الطبق خلط بالزوج. سلاح الدعم الرابع، سلاح اشرد لا تظل، احسن سلاح بالمودرن تقريبا بالنسبة لي، لانه هو يقنص، من تقنص تلقائيا يطلق على الراس. وهنا وصلنا، هنا خلص ال game على اول شخصية مهمة. بديت اقتنص اقتناص او اقتنص العلم. شباب بالنسبة لهذا ال game نصه ويقوم يعلق، فلذلك قطعت التصوير بالنص لان كلش كلش موبايل عليك. تعال تعال موت موت يا اخوي، عمي وياك العراق الغيار. رجعت العلم بعشريدون طقوا. المهم هنا شباب هنا علق موبايل انا فضوج، عشان موبايلي بيه هواي تعليق. يا الله وين راح هذا؟ تعال تعال يا معود تعال، يلا مساعدة، يلا فدوى للشعب. هذا ما انقتل. المهم شباب بالنسبة لل giveaway، كل شهر انشر giveaway على اي حساب، حساب مودرن او كلاش او اي حساب انا انشر عليه. شوف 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 هنا أنا طبق طبق طبق، خلط بالزوج، اثنيناتهم ماتوا. ايش يريدون هنا؟ اليوم انا حامل علم هنا، قاعد لهم هنا ركبة ونص. شنو هاي؟ وين راحوا؟ تعالوا يا معودين، معودين تعالوا تعالوا، خرب عنا. ماكو واحد، ماكو واحد منا منا. ايه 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 وين صافن يا معود؟ صفنا مو ليك يا ابو صابر. قاذف قنابل، قاذف قنابل، خنفشردو. هنا أنا الموبايل قام يعلق والله. اي شنو هاي يا معود؟ طبعا هنا الموبايل قام يعلق وضوجني كلش كلش، ضجت. هذا شيء، ها معود معود، نعل على ابليس ابليسك، حرامات متت والله. كل صوت الموبايل علق. يلا يا ذيب اللبوخ. وقف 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 وقف. لهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى الاشتراك في القناة والتعليق والاعجاب واللايك.